غير سجلوا هذه الوصفة عندكم في حاله ما تشهيتوا شي حاجة لذيذة وسهلة في التحضير. ما كاين ما احسن من شي كراتان بالدجاج بهذه الطريقة، كيجي لذيذ وخاتر ما كيتشبعش منه. يا سلام، وضروري خاصكم تجربوه. اول حاجة في مقلة نعملوا شوية زيت، نزيدوا البصله مقطعه رقيقه، نشحروها مزيان حتى طيح ديك البصل، ومن بعد ما طاحت نزيدوا الدجاج، نحركوا كلشي مزيان. وفي العطريه غادي نعملوا الملاح، شوية د الابزار، شوية د العطريه د الكوري، شوية من الاعشاب المنسمه، نحركوا كلشي مزيان حتى يطيب الدجاج. من بعد ما طاب الدجاج دابا نزيدوا الكريمة. انا استعملت هذه من عند اولا، كتباع غير ب5 دراهم، كاينه في جميع المتاجر وكتجي مزيونه وخطره. من بعد ما ضفناها نخليو حتى تغلى الصوص مزيان. من بعد ما غلات نزيدوا لها شوية د الموتزاريلا، نعاودوا نحركوا كلشي مزيان وتشوفوا لي الصوص كيفاش كتجي غير من التشوفه تعرف اللذة ديالها، كتجي روعه الصراحة. نخليو الصوص على جانب. وفي واحد ال plaque غنعمل بطاطا مقطعه مربعات من بعد ما سلقتها، نتبلوها بالملاح، الابزار، شوية سوداني، تحميره، شوية الزيت، نحركو مزيان ديك العطريه مع البطاطا. دابا نزيدو عليها الصوص اللي وجدنا، نيطاليوها بشي spatula بهذه الطريقة، نيطاليو الجوانب كاملة. ما نساوش طبعا fromage mozzarella من الفوق باش ندخلوها الفران تكراتينا، وهكذا كنكونوا وجدنا اللي غنقول لكم عليها.